السلام عليكم، شلونكم يا حلوين؟ شلون صحة؟ يا رب تكونوا بخير وعافية. رجعت وياكم بفيديو جديد. تعالوا وياي نغير جو بجزء من حديقتي، ووصفتي راح اسويها من الحديقة. مثل ما تشوفون، ايش تتوقعون؟ خضار اسوي لو فواكه؟ تابعوا الفيديو وياي للأخير وشوفوا ايش راح احضر من الوصفة راح تعجبكم. هنا عندنا كرفس وعندنا نوع من الفاكهة البطيخ وعندنا الرقي. والتمر شو اسوي بيه من يا وصفة؟ او اسوي عصاير رق وبطيخ، اسوي وصفة من التين. ايش تتوقعون؟ من هنا لنهاية الفيديو شوفوا وكتبوا التوقعات بالتعاليق. هنا اخذنا التين واخذنا التمر، اخذنا البامية، هاي نوع من التمر هماتين حناخذ منه، حسوي مربى تين. هنا غسلته كل زين ونظفته وشلت الجزء الجوه، بعدين ثقبته على مود حتى لما ندخله بالشيرة تدخل بيه لجوه. ضفناه على النار، خليت لي كوبين من المي، شلت الرغوة، ولما يفور ويكون قوام التين هيجي حضيف كوب واحد من الشكر الحبيبات. هنا عندي عصرة نص ليمونة حتى يصير قوامه شوية ثقيل. وهنا مثل ما تشوفون ما اخذ وياي تقريبا ربع ساعة، وزينته بالجوز، هذا اختياري، وصار قوامه كلش ثقيل وثخين وكلش طيب. اشتركوا بالقناة، ضغطوا لايك واشتراك. مع ألف سلامة.